تعادل منتخب مصر قدام منتخب الكويت، تعادل بطعم الهزيمه. طعم الهزيمه يا راجل، ده تعادل بطعم الحزن. لو الخص لك الماتش كله في كلمتين فهقول لك اللي ضيع يستقبل. تعالى يا عم الحلو، انت مش عمال تضيع لي من اول الشوط وعمال تروح قدام الجون وتعمل لي كده وتعمل لي كده وتعمل لي كده. البس يا ابويا. يجي لك ضربه جزاء يخش عليها كابتن كبير زي عمرو السوليه، طبعا مش عايز اشيله الليله كلها، انا بحبه وكل حاجه، بس ايه يا ابو ليلى ده يا ابو ليلى؟ ايه يا ابو ليلى ده يا ابو ليلى؟ ده انا ما شفتش كده ضربه جزاء في حياتي. بعد ما بتضيع ضربه الجزاء برضه المنتخب الكويتي سايب لك الكوره وبيقول لك لو الراجل هتجون. انت بتعمل كل حاجه وبتيجي عند الجون تيجي عند الجون بتتشل. والله العظيم انا ما هقدر الوم كابتن حلمي طولان لانه فعلا بيقدم حاجه، بس الراجل مش هينزل يجيب جون. يا راجل ده هي فرصه واحده بس للكويت حطوها جون واتسطرت معاك وجالك ضربه جزاء تانيه وقفشه حطها. لا ده انت كنت هتتغفل، ده بسام شايل انفراد من قلب الجون. فربنا يسترها على اللي جاي يا اخواتي، لان اللي جاي شكله سواد. ضيعت النهارده من ايدك 3 بونت، اقسم بالله اسهل 3 بونت، لان مع احترامي للمنتخب الكويتي ده اسهل منتخب في البطوله كلها. قابل بقى اللي جاي، ربنا يسترها علينا.